بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ المرة دي بأسئلة الفصل الدراسي الثاني للصف التاسع. هنحل مع بعض أسئلة الوحدة العاشرة اللي هي الحركة. لو احنا فتحنا المذكرة هنلاقي أول صفحة عندنا في المذكرة زي ما هو واضح كده قدامك على السبورة أسئلة كلمات، ومفترض إن أنت تحطها لوصف الجملة اللي قدامك وباللغة الإنجليزية. السؤال الأول: مجموع العظام التي يتكون منها جسم الإنسان السكيلتون. السؤال الثاني: نسيج ضام يربط العظام بالعضلات التندونز. السؤال الثالث: مادة تغطي نهايات العظام في المفاصل كالسيوم. السؤال الرابع: سائل هلامي يملأ تجويف المفصل سينوفيا فلويد. السؤال 5: 12 زوجا من العظام الطويلة التي تشكل القفص الصدري الريبس. 6: يقل طول العضلة الهيكلية عندما تنقبض أو كونتراكتس. السؤال رقم 7: موضع التقاء عظم أو أكثر الجوينت. 8: نوع من الأنسجة يربط جميع أجزاء الجسم معا connective tissue. 9: تسمى العضلة التي تنقبض عندما تمد ذراعك لأسفل بعضلة الترايسبس. 10: تترتب معظم العضلات الهيكلية في جسمك في صورة أزواج من العضلات تسمى antagonistic muscles. 11: نوع من المفاصل يتكون من نهايات الكروية تلائم تجويف الكأس في عظم آخر بولان سوبت. ده نوع من المفاصل. السؤال الأخير: مرض يصيب المفاصل ويتسبب في آلام شديدة وتبدو فيه العظام مشوهة ريماتويد. arthritis. اللي بعده اللي بالصفحة: ترتبط العظام معا بواسطة، هنا العظام مع بعضها البعض ligaments. يغلف نهايات العظام في المفصل نسيج ضام يسمى cartilage. يتكون الهيكل الطرفي من عظام كل من الطرف العلوي والطرف السفلي وعظام الكتف وعظام البلفس أو الحوض. يحاط السائل الزلالي في المفصل بغشاء رقيق يسمى synovial tissues. تسمى الحالة المرضية الناتجة من تآكل الغضروف في المفاصل وما يصاحبها من آلام osteoporosis. يتكون العمود الفقري من مجموعة من العظام غير منتظمة الشكل تسمى فيرتبرا اللي هي الفقرة. يسمى المفصل الواقع بين العضد والكتف elbow. عند رفع الذراع لأعلى تنقبض عضلة البايسبس، وفي الوقت نفسه تنبسط عضلة الترايسبس. تتم الحركة في الأطراف لأن العضلات الهيكلية تعمل بصورة أنتاجونستيك متضادة. تعد الأوتار والأربطة والغضروف أنواعا من نسيج يسمى كونكتيف تيشوز أو كونكتيف. يسمى التجويف العظمي الذي يتكون من 22 عظمة ملتحمة يقع بداخلها الدماغ سكال الجمجمة. الحالة المرضية
التي تصيب الأطراف وخاصة اليدين وتبدو فيها الأصابع مشوهة، ريماتويد. أرثريتس. من وظائف الهيكل العظمي وظائف متعددة بس هنذكر منها 3 في 3 كلمات: الحركة، الحماية، الدعامة. ما الفرق بين الرباط والوتر؟ الرباط اللي بيربط العظام بعضها ببعض، يربط العظام بالعظام. الوتر يربط العظام بالعضلات. يوضح الرسم أثناء تركيب مفصل الركبة. ادرس الشكل ثم أجب عن الأسئلة من 3 ل 6. السؤال رقم 3: ماذا يسمى السائل المشار إليه بالحرف إيه؟ سائل زلالي. سائل زلالي ووظيفته إنه بيمنع الاحتكاك أو بيقلل الاحتكاك، يمنع احتكاك العظام بعضها ببعض ويسهل الحركة في المفاصل. ما اسم الجزء المشار إليه بالحرف B؟ في الحرف B بيشير إلى رباط لأنه إلى وتر لأنه بيربط العضلة زي ما احنا شايفين بالعظمة، عظمة الساق، بيربط العضلة بعظمة الساق فنقول عليه وتر. الأسئلة الاختيارية: اختيار المفاهيم. ارسم دائرة حول علامة الإجابة الصحيحة. السؤال الأول: في أي مما يلي يعد جزءا من الهيكل الطرفي؟ زي ما احنا شايفين الهيكل الطرفي جزء رقم 2، يعتبر 2 من أجزاء الهيكل الطرفي اللي هو الكتف. استخدم شكل أجناف في الإجابة على السؤال 2: من أي مما يأتي يتضمن نوع المفصل في الصورة أعلاه؟ ده مفصل يا إما الكوع يا إما الركبة، ولأن مفيش ركبة هنا يبقى مفصل الكوع. هو الكوع طبعا، يعني حتى الركبة العكس. توصل الأوتار. سؤال رقم 3: العضلات بالعظام. الاختيار سي، اختيار بي، العضلات بالعظام. ما الذي يربط العظام معا في المفصل؟ يربط العظام في المفصل معا بالليجامنتس اللي هي الأربطة. 5: تصنف المفاصل في عظام الجمجمة والحوض على إنها مفاصل ثابتة. الجمجمة مفاصلها ثابتة لا تتحرك. 6: تعزى صلابة الغضروف إلى وجود أملاح الكالسيوم عموما سواء عضلات سواء غضروف أو عظام، أملاح الكالسيوم هي السبب في الصلابة. 7: ينتج عن إصابة الغشاء الزلالي بضرر التهاب المفاصل الروماتيزمي. 8: تتكون معظم العضلات في الجسم من عضلات هيكلية اللي هي بتغطي الهيكل العظمي. 9: أي الأجزاء التالية لا تحتوي على عضلات ملساء؟ طبعا عظام العضد لأنها عضلات هيكلية. زي ما احنا شايفين في المجموعة الأولى والمجموعة الثانية، المجموعة الأولى واضح جدا إنها مفاصل ثابتة عكس المجموعة الثانية. هنختار كلنا الاختيار سي، تحوي مفاصل ثابتة. اللي بعده: قام سالم ببحث حول عدد العظام في جسم الإنسان ولخص ما توصل إليه في الرسم البياني التالي. استخدم الشكل الأدنى في الإجابة على السؤالين 11 و 12. 11: أي المناطق في الجسم تحوي عدد أكبر من العظام؟ لو احنا بصينا على الرسمة هنلاقي أكبر عدد في الجزء السفلي من جسم الإنسان. طبعا لأنها عظام الساق وعظام الحوض وهكذا. 12: إذا كان العدد الكلي للعظام في جسم الإنسان 206 عظمة، فمن النسبة المئوية لعظام العمود الفقري هنقسم عدد عظام العمود الفقري 25 على ال 206 هتطلع النسبة 12%. ندخل مع بعض على الوحدة الثانية، وحدة الوراثة. وحدة الوراثة. السؤال الأول: تركيب خيط في النواة الخلية في وحدة الوراثة يسمى بقاء الكائنات الحية الأكثر تكيفا أو ملائمة لبيئتها وقادرة على نقل صفاتها لأبنائها بالانتخاب الطبيعي.
هو عايز هنا الإجابات باللغة العربية. الانتخاب الطبيعي. نوع التكاثر الذي ينتج أفرادا مختلفة وراثيا عن آبائها. مختلفة وراثيا، تكاثر جنسي. يطلق على دراسة كيفية انتقال الصفات الوراثية وتفاعلها علم الوراثة، اللي أسسه طبعا علم مندل. تسمى النباتات الصغيرة التي تنمو في براعم جانبية على ساق النبات الأم تحت سطح التربة بالمستعمرات. يسمى التكاثر اللاجنسي الذي يعيد في نجم البحر أجزاءه المقطوعة بالتجدد. جزء فقد يطلع جزء ثاني بداله، ده نوع من أنواع التجدد. أنتج العلماء آلاف النباتات المطابقة في صفاتها الوراثية وذات الصفات المرغوبة باستخدام تقنية الهندسة الوراثية. سؤال رقم 8. يسمى الكائن الحي الذي له أليلان مختلفان لصفة واحدة هجين. سؤال رقم 7 ما عندنا. تسمى أزواج الجينات المسؤولة عن صفة محددة آليل. مجموع الجينات التي يحملها الكائن الحي لصفة ما. رقم 10. يسمى أي تغيير دائم في تركيب الجين أو الكروموسوم طفرة. سؤال رقم 11. التقنية الوراثية التي تهدف إلى إنتاج مواد من خلايا حية أو تحسين صفات كائن حي هي الهندسة الوراثية. سؤال رقم 12. زوج من الكروموسومات في الإنسان يكون متماثلا في الذكر ومختلفا في الأنثى. الكروموسومات الجنسية. المرض الوراثي. السؤال ده معلوم طبعا عندنا من الأجزاء اللي احنا لغيناها. يطلع المذكرة اللي بعدها ذكرة الهرمونات والأعصاب. وحدة الوراثة فيها أجزاء كتير تم إلغائها. الهرمونات والأعصاب. السؤال الأول. المفردات الرئيسية. العملية التي يتم بها المحافظة على ثبات البيئة الداخلية. كلنا هنكتب الهيموستاسيس. الجزء الرئيسي في الخلية العصبية الذي يحتوي على النواة. سيل بادي. الاستجابة السريعة واللا إرادية لوغز الدبوس. ريفلكس أك، اللي هو الفاعل المنعكس. الهرمون الذي تفرزه جزر لانجرهانز في البنكرياس. الأنسولين. الطبقة الواقية الشفافة الموجودة في مقدمة العين. الكورونا. المادة الدهنية التي تغلف بعض محاور الخلايا العصبية. الميلين شيث. الطبقة الداخلية في العين والتي تحوي خلايا حساسة للضوء. الريتنا. إحدى عظيمات الأذن التي تتصل بغشاء الطبلة. الهمر. التركيب البلوري المحدب الوجهين الذي يقع خلف قزحية. لينز. الأنبوب الذي يلتف في الأذن الداخلية ويعد مسؤولا عن عملية السمع. الكوكيلا. نقلب الصفحة مع بعض. السؤال. الشكل المقابل يبين أجزاء الأذن. ادرس الشكل ثم أجب عن الأسئلة من 2 ل 5. سمي التراكيب المشار إليها بالأحرف. عندك التركيب A بيشير إلى طبلة الأذن. أما التركيب B فبيشير إلى الركاب، عظمة الركاب الموجودة في الأذن الوسطى. والتركيب الأخير D بيشير إلى القنوات الهلالية. التركيب C بيشير إلى القوقعة. والتركيب D ما وظيفته اللي هي القنوات الهلالية اللي سائل عليها. بوظيفتها الأساسية هو اتزان الجسم. يبقى القنوات الهلالية تركيب دي تساعد في عملية اتزان الجسم.
ما وظيفة المطرقة؟ المطرقة بتنقل الاهتزاز إلى عظمة الركاب اللي بتنقله بدورها إلى القوقعة. يبقى وظيفة المطرقة نقل الاهتزازات من طبلة الأذن إلى القوقعة عن طريق عظمة الركاب. في أي الأجزاء يقع التركيب سي ودي؟ طبعا سي ودي في الأذن الداخلية زي ما احنا شايفين قدامنا في الرسمة. نقلب الصفحة مع بعض. في ترتيب هنا للمسار اللي بتمر بيه مرحلة الرؤية في العين. أول حاجة زي ما احنا عارفين إن الضوء بيمر أساسا من القرنية، أول تركيب عندنا في العين القرنية، اختيار دي رقم 1. 2 بيمر الضوء بعده إلى العدسة. 3 توجه العدسة الضوء فيتجمع على الشبكية. أما 4 تتكون الصورة على الشبكية. 5 ينقل السيال العصبي من خلايا الشبكية إلى العصب البصري. بعد كده ينقل العصب البصري السيال إلى منطقة الرؤية في الدماغ. اكتب اسم الهرمون الذي تفرزه كل من الغدد الصماء التالية. الغدة الدرقية تفرز هرمون الثيروكسين. الغدة الكظرية تفرز هرمون الإدرينالين. المبيضان الاستروجين هرمون الأنوثة. 8 ما التراكيب الموجودة في الجلد والتي تعمل على تنظيم درجة الحرارة؟ عندنا الغدد العرقية، وعندنا الشعيرات الدموية اللي بتضبط درجة الحرارة، وعندنا المسام. كل دي تراكيب موجودة في الجلد. أين توجد الخلايا العصبية الموصلة؟ طبعا توجد بين الخلايا العصبية الحسية والحركية داخل النخاع الشوكي، العصبية والحركية أو المحركة. ما عدد الأعصاب؟ السؤال اللي بعده. خلاص كده نقلب على السؤال رقم اختيار المفاهيم. ارسم دائرة حول رمز الإجابة الصحيحة لكل مما يلي. ماذا تسمى الخاصية التي يحافظ بها الحيوان المبين في الشكل على ثبات درجة حرارته؟ اختيار سي هوموستاسيس. أي الأجزاء التالية يعد مسؤولا عن شعور الإنسان بالألم؟ الجهاز العصبي النيرفس سيستم. أي من الأشكال العدسات المبينة في الشكل تشبه عدسة العين؟ عدسة العين عدسة موضحة في الشكل إيه؟ طبعا ولا واحدة من التانيين. الشكل إيه؟ ليها شكل محدب الوجهين. أي العبارات التالية تصف ما يحدث داخل عند دخول الموجات الصوتية إلى القناة السمعية؟ لما بتدخل القناة السمعية الموجات الصوتية بتهز طبلة الأذن، يعني يهتز غشاء الطبلة. الجدول اللي قدامنا في علاقة ما بين الدايمتر أو نصف القطر والسرعة بتاعة المحور الخلية العصبية. فهنلاحظ هنا من البيانات ان في علاقه ما بين القطر او محور بتاع المحور والسرعه. هنيجي نشوف هنا الاجابات اللي هو اعطاها لنا في ضوء البيانات السابقه. اي الاستنتاجات التاليه تعد صحيحه؟ هنختار طبعا الاختيار سي لان لسه قايل انا تزداد سرعه السيال مع ازدياد قطر المحور. سؤال رقم 6 كيف يساعد ارتعاش العضلات الهيكليه على رفع درجه الحراره؟ تتولد طاقه حراريه من خلال الاحتكاك، لان الطاقة الحرارية هي اللي بترفع درجة الحرارة. السؤال رقم 7 وصف أحمد إحدى أجزاء العين بأنه الجزء الداخلي من العين والذي يحوي خلايا حساسة للضوء. أي الأجزاء التالية ينطبق على ما وصفه أحمد؟ الريتنا أو الشبكية. السؤال رقم 8 أي من الآتي يصف المسار الصحيح للهرمون؟ الهرمون بيفرز من غدة صماء، يعني مفيش قناة، بيصب مباشرة في الدم تصل الأنسجة. الاختيار دي الغدة، الدم، الأنسجة. أي استخدم الشكل أدناه في الإجابة على السؤالين 9 و10. أي أجزاء العين يصبح أصغر في الضوء الساطع؟ البيوبل أو البؤبؤ. ما وظيفة القرنية والعدسة؟ توجيه الضوء أو تركيز الضوء. السؤال رقم 11 أي من التالي يسبب ضعفا شديدا في حاسة السمع عند تعرضه للضرر؟ هي معظم الاختيارات بتسبب ضعف، لكن الضعف الشديد
بيكون في حالة القوقعة، أي ضرر في القوقعة. تسمى الرسالة التي تنقلها الخلية العصبية بالنيرف امبولس. تنقل الخلايا العصبية الحسية المعلومات من البيئة الخارجية إلى الدماغ والحبل الشوكي لأنها خلايا حسية. توجد الخلايا الشعرية التي تختص بالسمع في القوقعة. سؤال رقم 14. أما السؤال الأخير: الثنائيات التالية صحيحة باستثناء الغدة القذرية وهرمون النمو، لأن هرمون النمو بيفرز من الغدة النخامية، هو ده الغير صحيح. كده احنا خلصنا مذكرة الهرمونات. وإن شاء الله هننتقل للأجزاء التانية مع مدرس تاني. شكرا.